يوم ندعو كل أناس بإمامهم يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. اللهم زد فزد. سبحان الله سبحان الله. ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. ما شاء الله. وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا. سبحان الله. ولا